الله أكبر. داري حسين السابع. ليش ما يوم في النص ثانوي؟ أطفال كتائب الصحابة. والله انت هذا اللي عم تنحكي عليه جر هذا هذا ما في مو ماكل لا شيء. هذا مو ماكل شو ما كان هو. ايدك ضب ايدك ضب ايدك. خلاص مش حلو. هي ثبتها من عندي يا ابو خالد. ثبتها من عندي. هيك ما رح يشتغل بالباقي. ونحفره ونحط الساتر كله هيك نمده من هنيك لهون. تمام. لا ما بدك تسحب هون شو يا شباب؟ صح صح. معي ولا لا؟ معك كلياتهم هون، كلياتهم هون. شوفوا شوفوا شو بدكم تساووا. اعطيني اعطيني شيء. شو يا امير شو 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 شو.